السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الوصفة ديال لي كب كيك كتجي خطيرة جدا ورائعة. هذه وصفة معتمدة عندي، الا بغيتي تقدميها في شي مناسبة راه كتجي زوينة بزاف بزاف. المكونات اللي غنحتاجو ليها هنا عندي 250 غرام ديال السكر. هنا استعملت السكر ثقيل، ممكن تستعملوا سنيدة. 250 غرام ديال الزبده طريه بدرجه حراره المطبخ. عندي هنا الزبده الصفراء اولا الحيوانيه، من الاحسن تستعملوها. صراحه ما كنستعملش ديال البواطه وما نضمنش لكم النجاح ديالها بهذه بالزبده النباتيه. من الافضل تستعملوا زبده حيوانيه. 250 غرام، وعندي 4 البيضات. كل شيء هاد المكونات بدرجه حراره المطبخ. عندي الفاني كما شفتوا، وعندي هنايا 300 غرام ديال الدقيق زائده وناقص على حساب نوع الزبده اللي استعملته، الحجم ديال البيض. وعندي هنايا واحد الخماره والكاكاو. اللي بغى ينكه بالكاكاو كينقص واحد 2 معالق ديال الدقيق وغيضيف بلاصتهم بودره الكاكاو. اللي بغى يخليها بالفاني ممكن. هادو هما المكونات. ندوزو ان شاء الله لطريقه التحضير. هنا كاول مرحله غادي نضرب هذا البيض مع السكر الثقيل حتى كيولي على شكل بوماد. هنا كما شفتوا هذا هو القوام ديال الزبده من بعد ما طلعتها مزيان هي والسكر. غادي نضيف واحد شويه ديال الفاني بودره كما شفتوا، وغادي نضيف البيض وحده تلو الاخرى مع الخلط الجيد. هنايا تنخفقوا مزيان مزيان كما شفتوا. هنا كما شفتوا من بعد ما كملت الخلط ديال البيض مع ديك الزبده والسكر، هذا هو الخليط اللي كنتحصلوا عليه. كما قلت لكم من الاحسن المكونات كامله تكون في درجه حراره المطبخ. هنايا غادي نضيف الدقيق شويه بشويه ونضيف معاه الخماره. انا غنحاول نقسم الخليط على جوج، النصف غنخليه بالفاني والنصف غادي ندير ليه بودره الكاكاو. غنضيف الكميه ديال الدقيق، ما غنكملهاش كامله، خليت فيها شويه. هنا غادي نضيف الخماره وحده ديال 7 اولا 8 غرام بحال بحال. هنا غنخلط جيدا. كنحاولوا ما امكن نحافظوا على داك الهواء اللي دخلنا في الخليط، وغنخلطو مزيان حتى تمازج ليا المكونات مزيان. هنايا بان ليا الخليط شويه باقي رطب شيئا ما، غادي نضيف ليه. ما نساوش باننا غادي نقصوا الخليط ديال الكاكاو. غادي نضيف عاود شويه الدقيق، غنخلي تقريبا كميه ديال 2 معالق كبار، وغادي نحاول ندخل هذا الدقيق عاوتاني مزيان، ومن وراها ان شاء الله نقسم الخليط على جوج. اللي بغات دير نصف الكميه ديال هاد المكونات اللي درت راه ممكن تقسم المكونات كامله، دير 125 غرام زبده، 125 غرام السكر، جوج البيضات، و150 غرام ديال الدقيق. واللي بغات دير الكاكاو ممكن دير 50 غرام ديال الكاكاو اولا جوج ساشيات من هادو اللي شفتوا، اولا 2 معالق كبار قد داكشي اللي غتضيف ديال الكاكاو. غتنقصوا من الكميه ديال الدقيق. كما شفتوا هنا صافي تخلط. غنحاول نقسم الخليط على جوج. هنا من بعد ما قسمت الكميه اللي عندي على جوج غادي نضيف شويه من الدقيق الهادي. خليت هنايا قياس معلقه كبيره. غنخلطها مزيان، وهذه غادي نضيف ليها هاد الساشيات ديال الكاكاو.
هنا من بعد ما وجدت الخليطين بجوج كما شفتوا، هذا ديال الشوكولا وهذا ديال الفاني، وجدت هاد لي كب كيك هادو فاش نديرهم. ممكن تستعملوا اوراق عاديه، انا عندي هادو قلت نستغلهم. الا عندكم هادو اللي تيكونوا شويه قاصحين وشادين في ريوسهم كيتباعوا عند مالين الحلويات، فيها 10 الحبات ب10 دراهم، بحال درهم للحبه. من الاحسن زعما الا كانوا عندكم هادو ماشي مشكل انكم تدخلوهم بدون قوالب. الا خديتوا العاديين ضروري خصكم هاد الصينيه هادي. اما الا عندك هاد القالب هذا اللي تيكون شاد في راسو راه ما تحتاجيش. صافي انا غنحاول نعمر هاد القوالب هادو بهاد الخليط اللي عندي. ندير شي وحدين بالشوكولا وشي وحدين بالفاني، ممكن نخلط ماشي مشكل. اللي بغيتو كما قلت كما كتعرفوا ديما كنديرو في بلاستيك باش يجيني سهل في انني انا نديرو في سميتو في هاد القوالب هادو. ممكن تعمروهم بالشوكولا، ممكن تعمروهم بالنوتيلا، ممكن تعمروهم باي حاجه بغيتو، تزينوهم بالمكسرات. المهم انت كل واحد على حساب الرغبه. هنا فقط للاشاره نسيت ما قلت لكمش، من الاحسن انكم تستعملوا شي كاكاو اللي تكون الجوده ديالو زوينه وكتحسي به بالمذاق د الشوكولا. ما كاينش لاش نستعملوا زبده زوينه ودقيق زوين والبيض زوين والفاني زوين ونضربوا ليه تلفه بداك الكاكاو ديال العبار، تيكون الجوده ديالو ناقصه وما تيكونش نهائيا، كيضيع لك المذاق كامله. الاحسن الا قدرتي توفري هذا ديال الايديال تيكون زوين، ولو غير ساشي واحد، ولو غير ساشي واحد راه قاضي الغرض، وكيجي في النكهه بنين وزوين، تيجي على اساس انه شوكولا ماشي قهوه ولا شي حاجه مصبوغه. المهم انا غندير هادو في لي كيسات وندخلهم للفران درجه حراره 180 لمده 20 حتى 25 دقيقه لا اكثر. 25 دقيقه راه تيكونوا واجدين 100%. هنا كما شفتوا درت واحد الكميه هكا بالفاني وكميه بالشوكولاط، وحده درت فيها الفاني والشوكولاط، وحاولت ما امكن نردها هكا رخاميه، وطلعت لي حتى هاد الكيك الصغيور هذا كيجي زوين وحلو في المنظر. غادي نحاول فقط درت طبقه ديال البيض وطبقه ديال الشوكولا، غنحاول فقط بالسكين نردو بحال هكا مغبغي شويه. صافي كما قلت لكم غندخلو الفران درجه حراره 180 حتى كيطيب ان شاء الله مده 20 25 ماكسيموم. صافي وغنجبدو ان شاء الله باش نقدمو معكم. كما شفتوا هذه هي النتيجه النهائيه ديال لو كيك اللي درنا، راه كيجي منفوخ كما شفتوا. هنايا عندي مازال سخون، اضطريت انني نصور لكم مازال سخون. وهنا لي كاب كيك اللي درت معكم كما شفتوا، هادو اللي درنا بالشوكولا. هنا عمرتهم فقط بالشكلاط بيض، واللي درنا بالفاني كما شفتوا راه كيجيو مقرمشين وزوينين وطريين بزاف. دابا نفتح معكم وحده تشوفوها من الداخل. انا غنحاول نقطع لكم واحد الطريف من هذا الكيك تشوفوا كي كيجي من الداخل. كما شفتوا كيجي مقرمش من برا ومن الداخل كيجي طري وزوين بزاف. هذا غير ميني كيك صغيور، تقدروا ديروه في كيكه كبيره كما كتعرفوا، وكتجي فيه واحد النسمه رائعه جدا ديال الشوكولاط ديال الزبده. صراحه انا كنفضلو بلا تزيين، لانه فعلا المذاق ديالو زوين بلا ما تزينوه. كما شفتوا راه كيجي طري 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 وكيتفتفت كما شفتوا. جربوه ان شاء الله ما غاديش تندموا. انا غنفتح معكم واحد الكاب كيك اللي بالفاني كما شفتوا. هنا فقط درت لها واحد الحشوه ديال الشوكولا، غنحاول نقسمها لكم على جوج باش تشوفوها كي كتجي من الداخل طريه وزوينه بزاف. كما شفتوا راه كتجي كتفرتت زوينه بزاف ورطبه. كنتمنى منكم ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا الخبر. هنا فقط درت لها واحد القطعه ديال الشوكولاته السوداء. هذه هي الوصفه اللي درت معكم اليوم. نتمنى الى عجبتكم ديروا جيم، والا باقي ما اشتركتوا في القناه تشتركوا. مرحبا بكم والف مرحبا، وتشاركوا القناه مع الاصدقاء ديالكم هكذا باش تعم الفائده وتشهر القناه اكثر. وشكرا لكم على المتابعه، الى فيديو قادم ان شاء الله.